सुभान अल्लाह। इनकी औलाद नहीं थी जो इशारा कर रहे हैं, ये जो है उनके बेटे जिनकी मज़ार ये जा रहे हैं पगड़ी वाले, एक उधर बैठ जाए وكان الله بكل شيء عليما سبحان الله يا واذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله بأن لهم من الله فضلا كبيرا سبحان الله وبشر المؤمنين بأن لهم من الله بأن
لهم من الله فضلا كبيرا. صدق